السلام عليكم البنات، كدايرين؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. نتوما تشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. غبت عليكم بزاف على اليوتيوب صراحه، والله الا البنات وليت مبليعه بتيك توك، تنلوح فيه اكثر شيء، تندير لايفات البنات وتنلوح فيديوهات. اللي بغات تعرف التيك توك ديالي راه حتى هو روزانا-5 -shop 5، تنلوح فيه تقريبا يوميا، غير الا كان عندي شي شغيلات ما تلوح. صراحة اليوتيوب وليت عكزان عليه صراحه، المشاهدات طايحة في اليوتيوب، هذاك الشيء باش وليت معتمدة اكثر شي على اللايفات ديال التيك توك. اللي بغات تشوفوه مرحبا الف مرحبا. بالنسبة لهذا الفيديو البنات، هادشي كامل اللي تنوريكم دابا 600 درهم. اي موديل اختي عجبك سكريني دوزي عندي الواتساب ب 600 درهم. يعني الموديلات اللي كانوا ب 700 درهم، 750 درهم، 650 درهم، ولا البنات 600 درهم وتوصل فابور. باقي البنات كمية قليله من كل موديل. يعني دابا راكم عارفين سديت المحل، دابا هادشي اللي كيدير في السلعة، يعني تتلقى مثلا في كل موديل حبه ولا جوج. ما عنديش البنات quantité. اللي بغات شي حاجة مرحبا الف مرحبا، تسكرينيها ودوز عندي الواتساب، تعطيني العبار من تحت الباط لتحت الباط باش نقول لك هذاك الموديل اللي بغيتي نتيا واش باقي فيه هذاك القياس ديالك ولا لا. هذا ما كان البنات، نتمنى انكم ديروا partage هذا الفيديو باش البنات يستافدوا ال maximum من العبايات. العبايات البنات راه فنين، شي حاجة واعرة تتحمق. هادو البنات راه العبايات بالشيلان ديالهم، راه غير القفاطن اللي بالسروال، اللي تيكون بالسروال الضمة ديالو اللي ما فيهش شال وواحد النوع ديال الفراشة، اما ما تبقى كلهم بالشيلان ديالهم. غير هنايا الموديل اللي تتكون لابسه ما دايرش الزيف، حيت اصلا هي ما دايرش الزيف. هذا ما كان. بحال دابا مثلا هاد الموديل بقى عندي في الكرونه بياسه وحده، في هاد الزيت جوج بياسات، في البيج جوج بياسات، ما بقاش فيها البنات. بقى فيه ال XL ويمكن حتى 3 XL ولا double XL. المهم البنات راه ما تنعتمدش على ال taille، مثلا نقول لك ال XL ولا double XL، لا، حيت راه كاينين البنات شي موديلات تلقاهم وافيين، كاينين شي موديلات يجيو sur mesure، يجيك هما هذوك القد في الحد كما تنقولوا، وكاين شي موديلات تجيك في ال taille ديالهم ناقصين. هذاك الشيء باش وليت تنقول للبنات كلهم يعطيوني العبار من تحت الباط لتحت الباط. بحال مثلا هذا الموديل البنات هذا اللي تنوريكم دابا deux pièces، هذا ما فيهش العبار حتى standard هذا، ولكن الموديلات الاخرين كلهم فيهم طايات. بحال مثلا هذا الموديل بقات فيه غير بياسه وحده، هذا الموديل حتى هو بقات فيه جوج بياسات. هذا تيجي حتى هو خطير البنات في اللبس، هذا راه مطروزه البنات وفوق منه العقيق. راه التصوير البنات للاسف ما تعطيش الحق ديالو للاسف. هذا الموديل البنات الفراشة حتى هي standard، بقات فيها جوج بياسات، تجي حتى هي في اللبسه خطيره. جوج بياسات ولا بياسه وحده البنات، والله ما بقيت عقلت. المهم بياسه جوج ماشي كتارين، تجي في اللبسه خطيرة البنات. هذه بلا شال. هاد العباية عاوتاني البنات حتى هي بقى فيها 4 اللوينات اما 5، فيها البوردو، فيها ال rose، فيها الموف، فيها البيج، فيها ال gris. هذه البنات هنا مكتوبة 620 درهم، ولكن كما قلت لكم كلشي دابا ولا 600 درهم. شوفوا لي عاوتاني هذه البنات تجي هاد العباية خطيرة في اللبسه. هذا راه بالشال ديالها، عرفتوا الشال ديالها واعر، الخدمة اللي في اليدين هي اللي كاينه في الشال من الجنب ديالهم. هذا البنات راه مطروز فوق منه العقيق، للاسف البنات راه ما عطيش حقه، خصكم تشوفوها في الواقع. انا عندي في حال هاي البنات هاد العباية، ولكن العقيق والخدمة جاية في الابيض. هاي البنات هذه خوتها البنات عندي، تجي في اللبسه رائعة. وهذه البنات بقات بياسه وحده taille standard، هذه تتلبس من L حتى 4 ولا 5 XL، تجي واسعة، تجي فنه في اللبسه. وهذه البنات بقات فيها جوج بياسات، حتى هي بالشال ديالها، فيها الخدمة في اليدين بحال هكا، وفيها الخدمة عاوتاني من الظهر، تجي في اللبسه انيقه. هذه ديال ديما تلبسيها تجي فنه. وهذه البنات رائعة تجي في اللبسه فنه. هذا راه عباية deux pièces مع البوشيطه ديالها، مع الحزام ديالها، مع البروش، مع الشال. يعني حسبوا لي شحال من بياسه، 1 2 3 4 5 6 البياسات البنات. يعني العباية deux pièces، جوج قطعات، والحزام وهذيك الشوكة تتبان لكم تايره معاها، والبوشيطه والشال. فيها لوينات فنين البنات، حتى هادو راه بقاو من كل موديل بياسه وحده، بياسه بياسه من كل موديل، تجي في اللبسه خطيرة البنات. هادي واعرة، هذيك راه البنات راه مطروزه بالصم الحر وبالخيط، داكشي تيبان لكم نتوما الصفر راه الصم الحر، راه غير التصوير ما عطاش حقه، خصكم تشوفوها في الواقع. شوفوا لي هاد اللون rose bébé واعر البنات، تجي فنه في اللبسه. كلهم لوينات غزالين صراحة البنات. هذه ديال الطبقات فنه البنات، واعرة. كاين عاوتاني هاد البوردو حتى هو تيجي في اللبسه فنه. هاد الموديل البنات اللي غنوريكم دابا، هذا راه بقى فيه bleu marine، بقى فيه هاد اللون. هذه البنات بقات pièce وحده، طيب يمكن XL ولا L، pièce وحده اللي بقات. هذا البنات حتى هو بقات pièce وحده، taille XL، تجي في اللبسه خطيرة. عندي في حاله البنات في الكحل ولا في ال gris، تيجيو فنين هاد اللون ديالهم. وهذه البنات حتى هي بقات pièce وحده. الشواك تجي فنه في اللبسه هذه البنات، واعرة. هذه ال taille ديالها double XL، بقات pièce وحده بالشال ديالها. تصوري للاسف راه ما عطيش حقهم البنات. وعاوتاني هذا واحد الموديل اخر ديال الطبقات الكرونه البنات، راني خديت ليا وحده وكنت بعت منهم شي ثلاثة الحبات ديال الكرونه. بقى دابا bleu marine، rose والزيتي. شوفي ليا bleu marine كي جاي في اللبسه البنات، واعر، تجي في اللبسه خطيرة. عاوتاني كاين هاد ال rose، ولكن اللي عندي انا البنات rose فاتح على هذا، مبقاش عندي هاد اللون ساهله. غير تنوريكم زعما كيفاش تجي في اللبسه وصافي، حيت لاحظت انا ال pièce ملي تنهزها غير في يديا بحال هكاك ما تتبان صراحة كيما تتلبس. هاد اللون تا هو البنات راه سميتو الزيتي، مع الاضاءة تيعطي الشيب، ولكن راه هو زيتي. هاد الموديل البنات رائع، تيجي في اللبسه خطير. هاد ديال اللي لابسه انا تباعت فيها القيس كبير، تباع double XL، تباع دابا بقى L وفي ال bleu marine، وكاين في البيج، كاين الزيتي تا هو تباع. باقي البنات باش نقول لكم الولاد، بلاتي تنشوف الفيديو باش نقول لكم. باقي ال gris، ها هو باقي ال gris، وكاين البيج والموف وهذاك اللون الكراميل. الموف البنات راه بقات pièce وحده double XL، taille كبيرة، تجي مع الشال ديالها تيجي بحال هكا كراميل، وفيه هذيك الخديمه في الجنب، نفس هذاك الوريقات كاين في الشال. الشال مخدوم واعر البنات، الثوب ديالو فن. هذا الثوب ديالو البنات كريب مخلط مع الحرير، شي حاجة انيقه وشي حاجة فنه. هذا راه الموف، راه هنا مع التصوير عطى واحد الموف بارد، ولكن هو راه موف غامق البنات. هذا هو التيك توك ديالي البنات، روزانا-shop 5. اللي بغات تتابعني فيه مرحبا الف مرحبا. راه تندير لايفات، تنزل فيديوهات. ما عرفتش علاش جاني التيك توك صراحة يعني فيه التفاعل اكثر من المنصات الاخرين، اكثر من اليوتيوب، اكثر من الفيسبوك، اكثر من الانستغرام. الانستغرام كاع اللي ما تنحطش فيه كاع قليل فاش نحط، ولكن غادي نحاول البنات نكون active شوية فيهم. صافي البنات، هادو هما كان، هادو هما السلعة اللي كاينه. كاين عاوتاني واحد الموديل اخر نوري لكم دابا، هذا حتى هو deux pièces. هذا بقى يمكن عندي فيه جوج بياسات البنات، تجي في اللبسه خطيرة. هذه لتحت تيكون البنات بيض والفوق كحل. العباية التحتانيه البنات راها sans manches، يعني غير حد الدراع، تجي في اللبسه خطيرة البنات. هذه راها مطروزه البنات وفوق منها الحجرة، غير التصوير ما عطاش حقها. وهذه البنات بقات هاد اللون البوردو، وكاين اللون الموف فاتح وموف غامق. وهذه البنات اخر موديل غنوريكم دابا. هاد العباية البنات راه عندي انا بحال انا، هذه اللي لابسه راه ديالتي، تجي في اللبسه خطيرة البنات. هذه بقاو فيها double XL، 3 XL، 4 XL، بقى فيها 3 الحبات، تجي في اللبسه خطيرة. هذا ما كان البنات الفنات الغزالات، نخليكم هنايا. اللي بغات شي حاجة مرحبا الف مرحبا، تندير ارسال لجميع المدن والدفع الاستلام والتوصيل فابور.